لو بتتمرن لوحدك فانت بتضيع وقت، لان ممكن تكون فاكر انك بتعمل الصح، لكن في طريقة اسرع واسهل واصح ممكن تكون غايبة عنك. خليني اقول لك على 3 حاجات غلط بيعملوها كل الناس. اول غلطة، اتمرن على نفس العضلة كل يوم علشان تكبر اسرع. طبعا المعلومة دي واحدة من الغلطات اللي الناس كتيرة بتقع فيها، وده لان العضلة بتحتاج وقت كافي علشان يحصل لها استشفاء وتبدأ تنمو وتكبر بشكل افضل. الغلطة الثانية، كل ما ادخل الجيم لازم اغير التمرين علشان جسمي ما يتعودش. الصح ان الجسم بيبدأ يتطور لما بتثبت على التمرين لفترة، وكمان الاداء البدني بتاعك بيبدأ يعلى. علشان كده لازم تحافظ على تمرينك لأطول وقت ممكن، لأن العشوائية ممكن تأخرك كتير. الغلطة الثالثة، كل ما اتمرن أكتر كل ما النتيجة هتبقى أسرع. صح إن العضلات بتكبر أثناء الراحة وأثناء النوم الكويس، فلو أنت مش بتنام كويس ومش بتريح بين التمارين هتبدأ تبقى مجهد وعضلاتك مش هتزيد. يعني الموضوع مش بس تمرين وخلاص، التمرين خطة وتوجيه ومتابعة. لو عايز تبطل تضيع وقت اتمرن بذكاء، وهبعت لك كل التفاصيل، واكتب لي ايه اكتر مشكلة بتواجهها في التمرين وهرد عليك في التعليقات.